السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم الوردة الجميلة دي، سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت. نقدر نستخدمها أكتر من استخدام. نقدر نعمل منها ستارة، وكمان نقدر نعمل منها مفرش للسرير أو مفرش للسفرة أو مفرش لترابيزة الأنتريه والصالون. وكمان في الملابس نقدر نعمل منها شال مستطيل أو مثلث، وتقدري تشغلي منها كمان بلوزة جميلة جدا ربيعي تكون في منتهى الجمال وتستخدمي فيها مجموعة كبيرة من الألوان. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. تقدري تستخدمي فيها أي نوع خيط متوفر عندك أو انتي حباه. تقدري تستخدمي فيها بردك بقايا الخيوط وبتنتجي منها مفرش جميل جدا. يعني لو عندك بقايا خيوط مش كتيرة وحابة تعملي مفرش للأنتريه أو للصالون، هيكون في منتهى الجمال وبيكون طريقة تشبيكه سهلة جدا وبسيطة، وهنشوفها مع بعض دلوقتي. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك. اول حاجة ببتدي اعملها هي دائرة مكونة من 6 سلاسل. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل دوت. داخل الحلقة بتاعتي بدخل، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. عشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6. بعد ما ارتفعنا 6 سلاسل هسيب بقى كل السلاسل واروح لاول سلسلة عندي وبدخل. انا عندي دلوقتي واحنا عادين السلاسل كده، دي الحلقة الخلفية ودي الحلقة الامامية. هدخل في الحلقة الامامية بالنسبة طبعا للشغل زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط هلفه واخرج بيه من تحت الحلقة دي ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ برتفع سلسلة واحدة بس، وهي ارتفاع غرزة الحشو. داخل الفراغ بتاعي او الدائرة بتاعتي بشتغل 12 غرزة حشو. ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي الف الخيط واسحب واخرج. بيكون عندي على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما ارتفعنا سلسلة واشتغلنا داخل الفراغ بتاعنا 12 غرزة حشو. في نهاية السطر بتاعي في اول غرزة اشتغلناها اهي، بسم الله الرحمن الرحيم، دي اول غرزة عندي اهي. مش في سلسلة الارتفاع ماليش علاقة بيها. بدخل تحت حرف الفي اللي هو الضلعين الامامي والخلفي للغرزة بتاعتي الاولى. الف الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. بالشكل ده خلص معايا السطر التاني. طيب السطر الاول. طيب السطر التاني بيكون ايه؟ بيكون عبارة عن عمود سلسلة عمود سلسلة عمود فوق كل فراغ بيقابلني. طيب احنا عندنا العمود بلفة بيكون ارتفاعه ايه؟ بيكون ارتفاعه 3 سلاسل، وبعد العمود هناخد كمان سلسلة، يعني هرتفع في البداية 4 سلسلة. 1 2 3 4. الفراغ الاول خلاص اشتغلت فوقيه العمود والسلسلة. ليه؟ لان احنا اشتغلنا 4 سلسلة. اول 3 منهم هعتبرهم عمود، والسلسلة اللي بعدهم هي المسافة ما بين العمود الاول والتاني. هروح للفراغ التاني وابتدي اشتغل عمود بلفة، وفوق كل فراغ من الفراغات ال12 هنشتغل عمود بلفة. اشتغلنا اول واحد هنروح نشتغل تاني واحد. طيب بنشتغل العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بيكونوا كده حلقتين، ولفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. الفراغ الاول خلاص اشتغلت فيه. هروح للفراغ رقم 2، هدخل هلف الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بعد منه سلسلة وارجع تاني، هلف الخيط على الابرة واروح للفراغ اللي بعده، هدخل الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده اشتغلنا عمود 2 3 وبعد منه سلسلة. نكمل الفراغ اللي بعده رقم 4، سلسلة 5
سلسلة، 6 سلسلة، وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. فوق كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزة عندنا في السطر بتاعنا احنا كده عملنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. رقم 12 هنشغله مع بعض. هلف الخيط، هدخل فراغي، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهاخد سلسلة مسافة، وهروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب هنبتدي نغير اللون للون جديد. هسيب بقى اللون الاصفر دوت وهجيب لون جديد. هلف حلقة على الهواء بالشكل دوت وهدخل فيها، الف الخيط واخرج منها واقفلها عقدة بداية. هسحب اللون الجديد من تحت الحلقة اللي كانت معايا على الابرة بالشكل ده. في السطر دوت مش هشتغل فوق الاعمدة، هشتغل فوق الفراغات، يعني فوق كل سلسلة بشتغل، يعني همشي بغرزة منزلقة لغاية الفراغ الاول فوق السلسلة الاولى. السطر دوت هنشتغل فيه ايه؟ نفس عدد السطر اللي فات، هو مع اختلاف بسيط، ان في السطر اللي فات كنت بشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، لكن السطر دوت هنشتغل عمود 2 سلسلة عمود 2 سلسلة وهكذا، يعني زودت سلسلة. وتاني فرق عندنا بردك عن السطر اللي فات، ان انا في السطر اللي فات كنت بشتغل فوق الغرز نفسها، هنا مش بشتغل فوق الغرز نفسها، هنا بشتغل فوق الفراغات، يعني فوق السلاسل بس فقط لا غير. الاعمدة نفسها انا مش هشتغل فوقيها. هرتفع بقى 1 2 3 وبعديهم سلسلتين، يعني كده ده اول عمود عندي، بعديه سلسلتين يبقى 4 5، يعني بدايتي للسطر دوت 5 سلاسل. 3 الاولانيين منهم بعتبرهم عمود بلفة، والسلسلتين التانيين هنعتبرهم المسافة بين العمود الاول والتاني. هلف الخيط على الابرة، خلاص كده اشتغلت فوق السلسلة عمود، بسيب العمود اللي بعدها وبروح لسلسلة اشتغل عمود بلفة كمان. كده رقم 2، وبعديه سلسلتين 1 2. ارجع الف الخيط على الابره، بسيب العمود واروح لسلسله اشتغل فوقيها عمود، بعدها سلسلتين 1 2، وهكذا لغايه ما بخلص السطر بتاعي. بسيب العمود واشتغل فوق السلسله عمود بلفه، وبعديه سلسلتين 1 2. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقه، ان انا بلف الخيط على الابره، بسيب العمود، بروح لسلسله اشتغل عمود بلفه وبعديها سلسلتين، وهكذا طبعا حتى نصل الى نهايه الراوند. بعد ما خلصت خلاص 12 عمود، بعد كل عمود منهم سلسلتين، حتى كمان اخر عمود بلفة اخدته واخدت بعد منه سلسلتين. كده 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. زي ما احنا شايفين السطر بتاعي بيكون زي نفس السطر الاول مع اختلافات بسيطة، ان انا في السطر الاول كنت بشتغل عمود سلسلة عمود بس فوق الغرزة نفسها، لكن في السطر التالت عندنا هنا دلوقتي، لكن انا بتكلم بقصد ان هو التاني بالنسبة للأعمدة. السطر التاني للأعمدة هنبص نلاقي ان احنا بنشتغل فوق الفراغ اللي فوق السلسلة عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية ما وصلنا لنهاية السطر. في الفترة دي بردك هنشتغل فوق السلسلتين، او في السطر اللي جاي اللي هو رقم 4 هنشتغل فوق السلسلتين، وهنشتغل بنفس اللون هو هدخل بقى بغرزة منزلقة لغاية السلسلتين، وابتدي اشتغل داخل كل فراغ فيه سلسلتين 2 عمود بلفة، 5 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. طيب بما اننا هنشتغل عمود بلفة، يعني هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهعتبره اول عمود موجود عندي في الفراغ ده. هشتغل كمان معاه فوق السلسلتين كمان عمود، يبقى كده اشتغلت عمودين، بعديهم 5 سلسلة 1 2 3 4 5. هلف الخيط وتاني في نفس الفراغ اشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. بالشكل دوت اشتغلت اول فراغ من ال12، وبكرر دوت في كل الفراغات بتاعتي ال11 الباقيين. العمود بلفة بتجاهله ماليش علاقة بيه، هلف الخيط على الابرة، هسيب العمود نفسه وهروح لسلسلتين اشتغل 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 3 4 5. بلف الخيط على الابرة وبنزل تاني في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة كمان، 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين، 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود في نفس الفراغ فوق السلسلتين لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم.
رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص وصلنا لنهاية السطر بتاعنا. كنت في اخر ورقة عندي عملت 2 عمود، 5 سلسلة، 1 عمود بلفة بس. كده يبقى فاضل لي 1 عمود نشتغلوا مع بعض عشان نغير اللون. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي هو هلف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين مش هسحبهم باللون ده يا بنات، هسحبهم باللون الجديد. هجيب اللون الجديد هلف حلقة على الهوا، هدخل فيها واقفلها كمان عقدة بداية. بيكون أأمن للشغل بتاعنا، بحيث ان مهما تغسلي او تكوي او تستخدمي الزهرة، سواء بقى تعمليها للملابس او للمفروشات، تكون معاكي متأمنة ومفيش اي حاجة. هسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الباقيين عندي من اخر عمود بلف. وبعد كده هروح لتالت سلسلة ارتفاع كنا عاملينها في بداية السطر، اللي هو العمود الاول. هلف الخيط، ادخل في تالت سلسلة، الف الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. المفروض ان انا في السطر ده بشتغل بغرزة الحشو بغرزة العمود بلفة. غرز الحشو يعني بصوا انا عندي هنا دول 5 سلسلة، بعدهم 2 عمود و2 عمود تاني، يعني بعدهم 4 عمود. بس ال4 عمود دول هنبص نلاقي 2 منهم للمجموعة دي و2 منهم للمجموعة دي. انا في وسط الاربعة دول، يعني ما بين الاتنين دول والاتنين دول، بشتغل في الفراغ ده غرزة الحشو بتاعتي. وفوق السلاسل ال5 بشتغل 8 غرزة عمود بلفة. لو هتشتغلي بدون ما تعملي سلاسل في المنتصف اشتغليهم 9، بحيث يكون في عمود في المنتصف تقدري تشبكي فيه. لكن احنا هنا طبعا هنعمل سلاسل زي ما احنا شايفين الوردة بتاعتنا بيكون فيها 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود. لو انتي مش حابة تعمليها بالشكل دوت هتعملي 5 عمود، وبعد كده فوقيه غرزة بيكوت في العمود رقم 5، وبعد كده بتكملي 4 عمود كمان. لكن طبعا طريقتنا النهاردة هي هتكون 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود بلفة، يعني المجموعة 8. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي بقى الف الخيط على الابرة وانزل من تحت السلاسل ال5 اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 نظبط الكاميرا بس، 3 4. بعد ما اشتغلت 4 غرزة عمود بلفة هاخد 3 سلسلة، 1 2 3. والتلاتة سلسلة دول انا بعملهم ليه؟ عشان تسمح لي بعد كده لما اجي اشبك في الوحدات اللي في الجهة التانية، يعني في وردات تانية، تكون سهلة معايا ايه الحكاية في التشبيك. بعد كده 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. بعد ما اشتغلت 4 عمود و3 سلسلة و4 عمود فوق ال5 سلاسل اللي كانوا عندي تحت، هروح مباشرة فين بقى؟ عندي هنا 4 عمود، هسيب اول 2 وهسيب اخر 2، وفي المنتصف ما بين الاتنين دول والاتنين دول هنزل من تحت كده يا بنات. يعني مش بدخل تحت حرف الفي لاي غرزة، لا انا هنزل في المنتصف ما بين الاتنين دول والاتنين دول، هشتغل غرزة الحشو بتاعتي بالشكل ده. ارجع تاني الف الخيط على الابرة وفوق ال5 سلاسل بكرر 4 عمود، 3 سلسلة، 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. 3 سلسلة، 1 2 3. الف الخيط على الابرة وتاني في نفس الفراغ بتاعي فوق السلاسل ال5 بشتغل كمان 4 عمود بلفة. 1 2 3. خلصوا ال8 غرزة عمود بلفة وما بينهم سلاسل عندنا 3. هروح الاقي عندي هنا ايه ال4 اعمدة، بسيب اول عمودين وبسيب اخر عمودين، وفي المنتصف ما بينهم بنزل وبشتغل غرزة حشو. طيب بالشكل دوت لو انا بعمل اول وردة هكملها كلها بنفس الطريقة. طيب انا دلوقتي محتاجة ان انا اشبك خلاص في الوردات ايه اللي جاية. يبقى هعمل ايه؟ هلف الخيط واشتغل 4 عمود في الفراغ اللي بعده فوق ال5 سلاسل. 1 2 3 4. كنت في المنتصف باخد 3 سلاسل صح يا بنات؟ هاخد سلسلة واحدة بس من ال3 دلوقتي، وهجيب الوردة التانية. عندي ده وش الوردة، ووش الوردة التاني هيكون الناحية التانية، يعني هيكون بعيد عن وش خالص.
ده انا هنا عندي كده ده خلف الوردة التانية، ظهر الوردة. هاجي في المكان اللي انا محتاجة اشبك فيه، ارفع بس الخيط بتاعي الاول لفوق، وفي المكان اللي فيه السلاسل احنا كده اخدنا سلسلة، هنزل من تحت السلاسل اللي في الوردة اللي في الخلف، ويعتبر الظهرين ملاصقين لبعض كده، الوش ده هنا والوش التاني الناحية التانية. هسحب بقى الخيط من تحت السلاسل التلاتة كده، بقى عندي على الابرة حلقتين، اما اني اسحب الحلقة دي من الحلقة دي وبقى بكده بكون عملت منزلقة، او ان انا اخلي الحلقتين على الابرة والف الخيط واسحب منهم هما الاتنين وكأني عملت غرزة حشو. انا شخصيا بفضل ان انا اعمل غرزة حشو، لان بتديني مسافة وبتديني اتساع اكتر من غرزة المنزلقة. بعد ما اشتغلنا كده، انا كده لما اشتغلت غرزة الحشو ادتني من فوق فراغ السلسلة، يعني كأني اشتغلت سلسلة رقم 2. يبقى فاضل لي سلسلة كمان اللي هي رقم 3، باخدها وبروح بقى بكمل الورقة او الضلع بتاع الوردة بتاعي اللي في الجهة التانية، الوردة اللي انا بكملها. اشتغل كمان 4 عمود بلفة كده، 1 2 3 4. بعد ما شبكت الورقة دي بالورقة دي، هروح بقى زي ما انا بشتغل طبيعي للفراغ اللي هو ما بين الاتنين عمود دول والاتنين عمود دول، وبشغل غرزة حشو. تاني بكرر، هروح للخمس سلاسل اشتغل 4 عمود، 1 2 3 4. ومكان ال3 سلاسل هاخد سلسلة واحدة بس. هروح بقى للوردة التانية، بشبك في الورقة التانية، بنزل من تحت السلاسل التلاتة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. كده اخدنا سلسلتين، هاخد السلسلة كمان يبقوا 3. الثلاث سلاسل انا ما اشتغلتهمش كلهم سلاسل يا بنات، عشان برضك باكد عليكم المعلومة. اشتغلت سلسلة وعملت غرزة حشو في الجهة اللي هي طبعا اللي في الخلف، ورجعت عملت بعدها سلسلة بشكل طبيعي. هرجع بقى فوق السلاسل بتاعتي، هكمل الورقة اللي هي التانية من الوردة اللي احنا بنشغلها، هشغل 4 عمود بلفة كمان كده، 2 3 4. في المنتصف ما بين الأعمدة الاتنين والاتنين اللي على اليسار بدخل وبعمل غرزة حشو، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين بنكون شبكنا ورقتين من الوردة دي والوردة دي مع بعض. طرق التشبيك او طريقة التشبيك سهلة جدا وبسيطة، لكن في بنات كتير مش بيحبوا طريقة التشبيك بالكروشيه. مفيش مشكلة، عشان بيجيلي السؤال ده كتير يا بنات، انك تشغلي كل الوردات بتاعتك، عدد الوردات اللي هتشغليها بشكل طبعا كامل، وبعد كده بتشبكيها بالخيط والابرة. مفيش اي مشكلة خالص خالص خالص. بكمل بنفس الطريقة بقى الوردة بتاعتي زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى النهاية. هكمل الوردة بتاعتي كلها بنفس الطريقة وارجع لكم نشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين بكده بتكون خلصت الزهرة. في اخر حاجة عندنا بنعمل فيها ايه؟ باجي عند غرزة الحشو اللي اشتغلناها في بداية السطر، بدخل من تحتها وبعمل غرزة منزلق، اسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. بعد كده الحلقة دي بلف الخيط واخرج منها ومسيب مسافة 10 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط. كل الخيوط انا سايباها مخصوص عشان اقول لكم الملحوظة او المعلومة دي. ما بحبش انضف الخيط وانا شغالة. مع الاستخدام هتبص تلاقي الخيوط دي فكت، ومش هيبقى طبعا شكل حلو او موقف حلو ان انت تمري بيه. افضل انك تسيبي كل الخيوط لغاية ما تخلصي الوحدة بتاعتك كلها، وبعد كده بتسيبي 10 سنتي من كل لون اشتغلتي بيه، وتلضميه في ابرة التنظيف وتبتدي تخفيه تحت كل الغرز الموجودة عندنا. ده بيكون أأمن. وفي النهاية كمان بعد ما بتخفيه بتعملي عقدة او عقدتين بعد ما بتخيطي الخيط بتاعك مظبوط بحيث انه ما يفكش معاكي خالص. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة، وزي ما انتم شايفين كل ما هتضيفي عدد الوان من الورد اكتر هيكون جميل جدا وفي منتهى الجمال والشياكة. اتمنى ان الفكرة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وان شاء الله يكون يومكم كله ورد وزي الفل.